مرحبا يا أحمد، كيف حالك اليوم؟ أنا بخير، شكرا يا معلم. متى تستيقظ من النوم يا أحمد؟ أستيقظ عند صلاة الفجر. جيد. وماذا تفعل بعد أن تستيقظ؟ أتوضأ ثم أصلي الفجر. هل تنام بعد الصلاة؟ لا أنام، أستعد للمدرسة. متى تذهب إلى المدرسة؟ أذهب إلى المدرسة في الساعة 7 صباحا. ومتى تعود إلى البيت؟ أعود في الساعة 8 ظهرا. ماذا تفعل بعد العودة إلى البيت؟ أغسل يدي ثم أتناول الغداء مع أسرتي. هل تنام بعد الغداء؟ نعم، أنام قليلا. ومتى تستيقظ؟ أستيقظ في الساعة 4 عصرا. وماذا تفعل بعد ذلك؟ أصلي العصر ثم أبدأ في مراجعة دروسي. ومتى تنام في الليل؟ أنام في الساعة 10 مساء. أحسنت يا أحمد، فأنت تنام مبكرا وتستيقظ مبكرا. شكرا يا معلم. المفردات: يتوضأ، يغسل، ينام، يراجع، طعام، يتناول، يد، يذهب، يعود، يصلي، تستيقظ.